أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى وكفى بالله حسيبا. ولكن رسول الله وخاتم النبيين.
وكان الله بكل شيء عليما. يا وسبحوا بكرة وأصيلا. هو وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام.
وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا وكفى بالله وكيلا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع وكفى بالله وكيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى.
والذي قدر فهدى والذي أخرج سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا